عباك في ماريكان كاين 6ix9ine هكا راح الحومه تاع Chief Keef في الليل هكا زعما دار فيديو هكا 2 دقايق وفحت. وفي الجزائر كاين بيسكو يجي في القايله، كون الليل normal، القايله اخو، جيت في القايله اخو، الزاوش ما يطيرش، جيت درت فوتو. يا باك تخيلوا les rappeurs، والله ما مكنش ديك ولا من ديك، كنت جيت انا نصورك تحت الدار، ديك سيلفي هكا normal. Les rappeurs مقودين. ابوك تصورت en face لواحد ال pharmacie، وال pharmacie ديك عندها les caméras. يا ربي وعطيني الفيديو ونصيبك هذيك تاع معليش، والله ما نديروك والو. غدرة في مضرب لامان، ما كاش تشرب قهوة، ما كاش ما بارد، اي عفسه. ما تجيش في القايله هكذا وتروح في القايله غير باش زعما دير ال show الاعلامي تاعك. ارواح normal. هاك اللي ينشف له ستيلو يبدا يدير صوالح، زعما كتبت يوبي وقلبتها وتصورت في بوير، normal. انا نقدر نجيب تيزي رسمك à poil في حيط، انت ما تعلمش كاع، تنوض صباح تلقى تصويرتك و corps تاع زلة. ما العب العب العب، نشوف المداد واقيلا نشوف الحبر. ديك خاله بيسكو مابو عملو في رشيد يا با ça fait plaisir، والله غير ça fait plaisir. تطلق freestyle تشقي واحد ساعة ونص aller، ساعة ونص retour، 110 كيلومتر يا freestyle هذا. سما كان طلقت في يوتيوب وين تروح تصور في تندوفي. اوه خاله بيسكو مسكين، خا حط روحو در انجاز، طلق فوطو انجازي خا مهبول. وهذا message لولاد بويرات، سمعنا كي نكون خدام وكذا ويجي واحد في القايله، راك فاهم، يدير story في القايله، اذا حكمتوه بالكو كش ما ديروا له حاجة، وين يكون دخلوه يفطر وقولوا له يوبي يجي يخلص خويا. هادي تسمى هادي في ال sérieux، وين يكون دخلوه يفطر وسربوا له الماء وكذا وعملوه كعابر سبيل وقولوا له يوبي يجي يخلص. السلام عليكم.